لأن غزة تستغيث، لأن غزة تستصرخ، لأن غزة تنادي، لأن هناك جوعا مدقعا، لأن هناك فقرا فتاكا، لأن هناك حرمانا للاحتياجات الإنسانية. فأطفال غزة يموتون جوعا، ونساء غزة إنهن يبحثن عن لقيمات في الركامات والقاذورات وفي سلة المحملات، وإن شيوخ غزة إنهم يسقطون بلا ماء ولا دواء. فقد خارت القوى، وقد انهارت العضلات، وقد تجمد الدم، وقد تغير اللون، وقد جفت العينان، وإنه ليس هناك إلا الموت المستدام. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، نحمده على جزيل نعمائه، ونشكره على جميع آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن، وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بمشاطرة أحزان إخواننا في غزة، ذلك لأن الله عز وجل يقول: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض. أيها الإخوة المؤمنون، المؤمنون أينما حلوا ونزلوا، المؤمنون أينما ساروا وارتحلوا، إنهم إخوة متحابون متعاضدون متعاونون. إنهم كالبنيان المرصوص يشد بعضه بعضا، إنهم كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالحمى والسهر. المؤمنون تتكافأ دماؤهم، المؤمنون يد قوية على من سواهم، فلا يعتبر المؤمن مؤمنا حقا من لا يأمن جاره بوائقه، ولا يعتبر المؤمن مؤمنا حقا إذا كان جاره خاوي الكشح وطاوي الوفاظ. فأخوة الإسلام ورابطة الدين والعقيدة تسمو على جميع الروابط العرقية والنسلية والانتماءات الأخرى. أينما ذكر الله في بلد عددت ذاك الحمى في صلب أوطاني. أيها الإخوة المؤمنون، أمة العقيدة والدين لا تذل ولا تهين، أمة العقيدة والدين لا تضعف ولا تستكين. هذه الأمة قد كتب الله عز وجل لها الغلبة والانتصار إلى يوم الدين. فالصغار والذلة والعار والشنار والويل والنار لأعداء الملة والدين. وقد رأينا مشاهد ذلك في أرض غزة، رأينا هناك عزة وإباء وكرامة وإخاء منقطع النظير،
بحيث إن الاحتلال الإسرائيلي هذا الشيء قد أقض مضاجع الاحتلال الإسرائيلي، هذا الذي خيب آماله ومطامعه، هذا الذي أطار نومه. لكن الصمت الدولي والتقاعس العالمي هذا الذي ملأه كبرا وغرورا وجبروتا ونخوة، بسبب ذلك لا يزال يوقف الماء والدواء والغذاء والهواء، وإنه يضيق الخناق على هؤلاء السكان في هذه المنطقة. فكسرا لهذا الحصار وإيصالا للمساعدة الإنسانية إلى هذه الأرض، هناك تحركت سفينة مادلين من أرض إيطاليا وقد اقتربت إلى قطاع غزة، لكن هذه السفينة قد حوصرت واعتقل الأعضاء النشطاء الراكبون في هذه السفينة وزج بهم في السجون. ثم رأت الدنيا قوافل الصمود المغاربة، إنها صارت من تونس ومن ليبيا ومن مراكش ومن موريتانيا ومن هذه الدول المغربية، وإنها وصلت إلى حدود مصر، لكنها منعت من الدخول في مصر، وذلك باتهامات مضللة التي وجهت إلى هذه القوافل. وقد رأينا على مواقع التواصل الاجتماعي نوعا جديدا لكسر هذا الحصار وإنهاء للتجويع والتقتيل في أرض غزة، بحيث أن المسلمين الغيارى في مصر إنهم ألقوا طعاما مغلفا في البحر، وهذا الطعام كان في قارورة بلاستيكية، وإن هؤلاء الناس كانوا يدعون الله عز وجل: اللهم يا من حملت نوح في البحر، اللهم يا من حملت نوح في موج كالطود العظيم، اللهم إن البحر جند من جنودك، اللهم يا من شققت البحر لموسى عليه الصلاة والسلام، احمل عنا هذا الغذاء القليل إلى أرض غزة. هذا العمل الضئيل، هذا السعي القليل، إنه لا قيمة له ولا شأن له، لكننا مكلفون بأن نعمل حسب توفيق الله عز وجل كل ما استطعنا، ذلك لأننا إذا سعينا فالسعي منا والإتمام من الله عز وجل. وقد أشار الله سبحانه وتعالى: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. أيها الإخوة المؤمنون، هذا اليوم هو يوم الحراك العالمي لإيقاظ المسلمين على الصعيد العالمي، فهذا اليوم هو يوم العزة والإباء، هذا اليوم هو يوم الكرامة والحمية الدينية، هذا اليوم هو يوم نفض الغبار عن ضمائرنا، لأن غزة تستغيث، لأن غزة تستصرخ، لأن غزة تنادي، لأن هناك جوعا مدقعا، لأن هناك فقرا فتاكا، لأن هناك حرمانا للاحتياجات الإنسانية، فأطفال غزة يموتون جوعا، ونساء غزة إنهن يبحثن عن لقيمات في الركامات والقاذورات وفي سلة المحملات، وإن شيوخ غزة إنهم يسقطون بلا ماء ولا دواء، فقد خارت القوى وقد انهارت العضلات وقد تجمد الدم وقد تغير اللون وقد جفت العينان، وإنه ليس هناك إلا الموت المستدام. ولا نتذكر إلا ذلك الحديث بهذه المناسبة الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وآله وسلم: والله لا يؤمن، والله لا يؤمن، والله لا يؤمن من بات شبعان وجاره جائع وهو يعلم به. فليس العدو من يقصف غزة بالقنابل والصواريخ والدبابات، العدو اللدود هو أيضا الذي يمنع الماء والغذاء والدواء والهواء والحاجيات البشرية للوصول إليها. قال الله سبحانه وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. أيها الإخوة المؤمنون، إلى متى هذا الصمت الدولي؟ إلى متى هذا التقاعس العالمي؟ إلى متى هذا العجز المشين؟ إلى متى هذه الانتكاسة المزرية المعيبة؟ لا نستطيع أن نقدم رغيف خبز نستطيع أن نشبع إخواننا في غزة، فعلينا أن نعمل كل ما استطعنا من اختيار الوسائل والأسباب
والإنابة والتوكل على الله عز وجل. اللهم إليك نشكو ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. يا أرحم الراحمين أنت رب المستضعفين، حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم إنا نستودع فلسطين وغزة وأهلها في ذمتك يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.